رفعت راس اسود الرافدين، ابطال العراق. عاش العراق، عاش العراق، لفوق لفوق. بالبداية نحب نهني الشعب العراقي جميعا بمناسبة فوز المنتخب العراقي ببطولة كأس الخليج 25 الذي أقيمت في البصرة. وثانيا نحب أن نهني جميع إخواننا الخليجيين الأعزاء الذي كانت لهم وقفة مشرفة في نجاح البطولة. ثالثا نحيي هذا الجمهور الكبير بالقدوم للاحتفال بالمنتخب الوطني، واحنا اخوانكم جايين من الانبار ان شاء الله، وان شاء الله الفرحة تهم على عموم المنتخب العراقي وجميع البلدان العراقية، وجزاك الله خير. يوم كلش حلو صراحة، فوز المنتخب العراقي هو فوز كل العراقيين، وفرحتهم هي فرحتنا من كلنا. الاحتفال كلش حلو والاجواء كلش حلوة، وهسه منتظريهم يوصلون وان شاء الله يعني نشوفهم. والله نفرحين ان شاء الله، جاي من عقراني على مود فرحه، ماكو فرق للزاخ وللبصره، احنا نفرحين ان شاء الله. هذا الفوز ان شاء الله يطلع بالكل دول، يطلع نطلع ان شاء الله فوز. جاي من كردستان، من عقره، من دهوك، على مود فرح، نفرحين ان شاء الله لهذا الفوز. ان شاء الله الفوز بكل مكان ان شاء الله، ماكو فرق بين كرد بين بالزاخو للبصره. يا اهلا وسهلا، مرحبا بك، يا هلا بك. والله احنا هسه جايين يسمونه، جايين هنا فرحانين متونسين، لان ما شفنا فرح من 2007 لحد اللحظة هاي، ونريد نتمنى ان شاء الله يعني كلها افراح تطعم على شعبنا وفرحه اطفالنا ان شاء الله الكل، وننسى هاي الفات اللي صارت بينا، المشاكل، المواقف اللي راحت، وحياه جديدة ان شاء الله للشعب العراقي. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. والله فرحه كبيرة كلش، خاصة الشعب محتاجها، وجاي يشوف انت الجمهور، يعني ما مصدقين هيك احتفالية، والحمد لله.